اتحطيت مرة في موقف ولقيت عقلك بيقولك حاجة وروحك وإحساسك بيقولك حاجة تانية؟ هل أنا لازم أختار ما بين عقلي وإحساسي؟ العقل هو الأداة، والروح هي البوصلة اللي بتخلينا نعرف الطريق وبتوجه الأداة تروح فين وتعمل إيه. فأنت لو عقلك مش متوازن هتضيع في وسط تحليلاتك للأمور، ولو سمعت لروحك بس ممكن تتأثر بمشاعرك. فالاتحاد الحقيقي ان انت تقدر تعمل توازن اتكلمنا عنه كتير قبل كده، ما بين العقل وما بين البوصلة اللي هي الروح، الاتجاهات. العقل والروح مش أعداء. لو قدرت ان انت تعمل توازن بين الاتنين وتستخدم الاتنين مع بعض في امورك ومواقفك وكل حاجة بتحصل معاك في حياتك، كل حاجة معاك هتتغير، لان هم فريق واحد، هم مش اعداء وهم مش ضد بعض.